ليش كان ابو جهاد ممنوع من الخروج من الجزائر؟ مش لانه راح يقتلوه، لانه جت معلومات لابو عمار وللقياده الفلسطينية انه الاسرائيليين اجت من الروس، من الاتحاد السوفيتي، انه حافظوا عليه، اعتقد من الروس ومن الفرنسيين. شايف؟ انه لا يخرج لانه بالجزائر ما يقدروا يفوتوا، الجزائر دولة امنية ما يقدروا يفوتوا عليها الاسرائيليين ولا يقدروا يعملوا عملية فيها. تعرف الجزائر بلد عندهم مخابرات قوية. دولة أمنية ومخابرات قوية، ولسه دولة حديثة، بعدهم لب الثورة، بعقلية الثورة اللي زمان، الثورة الجزائرية العظيمة. جزائري، ثورة الجزائر من 130 سنة الفرنسيين فيها 130 سنة واتحرروا، عظيمة، ثورة عظيمة. ولذلك أجا، والله احنا قاعدين نتغدى وروح، ما حكى، والله لو حكى ما بخليه يروح. ما خبر احد انه.